قف للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بأبنائنا وبناتنا وجميع متابعي القناة، أرجو أن تكونوا بخير وعافية. اليوم إن شاء الله لدينا الفرض الأول في العلوم الطبيعية للسنة الأولى متوسط، النموذج رقم 2. اللي ما شافش النموذج الأول يرجع له، راه موجود في الوصف. علاش؟ لأنه يكمل النموذج الأول. هذا عبارة عن مراجعة، يعني درت الفرض هذا عبارة عن مراجعة يعني في المقطع الأول، فاللي ما تفرجش الفرض الأول يروح يتفرجوا أفضل. قبل أن نبدأ، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. كذلك لا تبخل علينا بزر الإعجاب، اضغطوا على زر الإعجاب رجاء. التفاعلات راهي قليلة جدا، يعني نظير ما نقدمه من جهود ما كانش يعني تحفيز، لا يوجد تحفيز يدعونا يعني الاستمرار. أنا يعني نقرأ التعليقات تاعكم ونردوا عليكم، ويعني ونفرحوا بالتعليقات تاعكم الطيبة، فدعمونا بزر الإعجاب بالتعليقات الطيبة تاعكم، ونحن نزيدكم إن شاء الله فروضا وامتحانات وكل ما تطلبونه. إذن التمرين الأول، أجب بصحيح أو خاطئ، طبعا مع تصحيح الخطأ، نسيت أن أكتبها هنا مع تصحيح الخطأ. إذن مع تصحيح الخطأ: الراتب الغذائي هو كمية الأغذية اللازمة لتلبية حاجيات الجسم خلال 48 ساعة. تزيد حاجة المرأة الحامل إلى مواد الطاقة في فترة حملها. كلما زاد النشاط زادت الحاجة إلى الغذاء. أكمل البطاقة بما يناسبها. إذن عندنا الراتب الغذائي للمرأة الحامل ما هو، لرجل عامل ما هو، ولطفل رضيع ما هو، ولرجل في راحة ما هو. إذن اكتب نوع الراتب الغذائي المناسب. التمرين الثاني: في أحد المناسبات حضرت الأم طبق الكسكس باللحم وبجانبه طبق سلطة به خس وجزر وبيض وزيتون وسلة صغيرة مليئة بالعنب وقارورة ماء معدني. إذن عندنا اللحم، الأملاح المعدنية، البروتين، الدسم، الغلوسيد، يعني الكميات الموجودة في كل 100 جرام. العنب كذلك هنا. صنف اللحم والعنب حسب الغذاء البسيط السائد فيهما. ثانيا، عرف كلا من الغذاء المركب والغذاء الكامل. الوضعية: توضح الصورة إصابة طفل بأحد أمراض سوء التغذية. لاحظ السندات. إذا نلاحظ السندات، انظر بطن منتفخة كذا، يعني لاحظ السندات الموجودة. مرض الكواشيوركور مرض متوطن في البلدان الإفريقية وبلدان آسيا ومنها الهند، والتي تعتمد في تغذية أطفالها على الرز والذرة والبطاطس كوجبة بديلة عن حليب الأم، وينتشر المرض بين الأطفال من بعد الولادة حتى 3 سنوات، ويشيع في البلدان الإفريقية. إذن البروتين عندنا هنا كذلك وثيقة توضح حليب الأم، البروتينات، الغلوسيدات والدسم التي فيها الكمية، والوجبة البديلة لحليب الأم انظروا إلى الكميات الموجودة فيها. إذن الأسئلة: قال اعتمادا على معلوماتك والسندات المرفقة أجب عما يلي. استخرج علامات سوء التغذية التي تظهر على الطفل، وفسر الأعراض التي تظهر على الطفل كذلك. قال لكي نساعد هذا الطفل كيف يجب أن يكون الراتب الغذائي الذي نقدمه له. إذن حملوا الموضوع من الرابط الذي في الوصف. دعوا أبناءكم يجيبون عنه بمفردهم، بعد ذلك قارنوا حلهم بالتصحيح. إذن مع التصحيح: أجب بصحيح أو خاطئ مع تصحيح الخطأ إن وجد طبعا. الراتب الغذائي هو كمية الأغذية اللازمة لتلبية حاجات الجسم خلال 48 ساعة. خاطئ. الراتب الغذائي هو كمية الأغذية اللازمة لتلبية حاجيات الجسم خلال 24 ساعة. تزيد حاجة المرأة الحامل إلى مواد الطاقة في فترة حملها. خاطئ. تزيد حاجة المرأة الحامل إلى مواد البناء في فترة حملها وليس إلى مواد الطاقة. وكذلك في الرضاعة، في الحمل والرضاعة. كلما زاد النشاط زادت الحاجة إلى الغذاء. هذا صحيح. كلما يزيد النشاط
يحتاج الجسم إلى الغذاء، وخاصة الغذاء الذي به طاقة. إكمال البطاقة بما يناسبها. إذن عندنا الراتب الغذائي هنا للمرأة الحامل راتب الإنتاج. رجل عامل يحتاج إلى راتب العمل، الطفل الرضيع يحتاج إلى راتب النمو، ورجل في راحة يحتاج إلى راتب الصيانة. التمرين الثاني: صنف اللحم والعنب حسب الغذاء البسيط السائد فيهما. إذن انظروا إلى اللحم، ما هو الغذاء البسيط السائد فيه؟ هو البروتين، إذن فهو غذاء بروتيني. والعنب انظروا إلى الغذاء البسيط السائد فيه، إذن هو الغلوسيد، فهو غذاء غلوسيدي. عرف كلا من الغذاء الكامل، عرف كلا من الغذاء المركب والغذاء الكامل. إذن الغذاء الكامل هو غذاء يحتوي على كل الأغذية البسيطة، هذا الكامل. أما الغذاء المركب فهو غذاء يحتوي على غذائين بسيطين أو أكثر، هذا هو المركب. إذن الوضعية كما تلاحظون: اعتمادا على معلوماتك والسندات المرفقة أجب عما يلي. استخرج علامات سوء التغذية التي تظهر على الطفل. إذن عندنا بطن منتفخ وتأخر شديد في النمو، هذه هي العلامات التي تظهر. الثاني: فسر الأعراض التي تظهر على الطفل. إذن الأعراض سبب ظهورها هو ارتفاع نسبة الغلوسيدات. من أين تأتي؟ تأتي من الأرز والذرة والبطاطس لأنها مليئة بالنشاء. انظروا الوجبة البديلة لحليب الأم، انظروا كمية الغلوسيدات التي فيها، فتحتوي على كمية كبيرة من الغلوسيدات، وبينما البروتينات انظروا ضعيفة جدا، والدسم كذلك ضعيفة جدا. فسروا الأعراض بارتفاع نسبة الغلوسيدات وقلة البروتينات في الوجبات البديلة. إذن لكي نساعد هذا الطفل يجب أن يكون الراتب الغذائي المقدم يحتوي على اللحم والحليب، وفي العموم يجب أن يكون كاملا متنوعا ومتوازنا وموزعا. إذن هذا هو الجواب. بهذا نكون قد أنهينا حل هذا الموضوع، وأن أكون قد أفدتكم. لا تنسوا دعمنا بزر الإعجاب والاشتراك في القناة إن كنتم غير مشتركين، ولا تنسونا من صالح دعائكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتني فينا.